مرحبا، ان شاء الله تكونون بخير. اليوم اني ومهندس عمر خطيبي حبينا شوية نوضح عن بعض التعليقات اللي شفناها البارحة. طبعا الاغلبية باركونا وكلام كان كلش لطيف، واحنا شاكرين لكلامكم هذا الحلو ونتشرف بحضوركم حفلتنا يوم 1/1. إضافة إلى هذا الكلام، أنا شفت بعض الفيديوهات ناشريها على عمر البارحة إنه هو وبنية، هو صاحب مكتب عقار، يتعامل ويا بنات هواية، يتعامل ويا الناس تجي تأجر منه، فطبيعي الناس تصور وياه، ناس هذا. أنا كذلك بنية مشهورة، ناس مصورة وياي، ناس هيجي. فالكلام السلبي أنا ما حشوفه، لا حيقدم ولا حيأخر. أفضل إنه توفرون هذا الكلام لنفسكم وتقدمون به شيء لنفسكم يفيدكم. وفد فقرة همين، فد فقرة إضافية، مو أي شيء صار فاشل قبلنا انه معناته تعكسوه علينا. احنا بدايتنا تختلف، احنا موضوعنا موضوع علاقة حب قبل لا يكون ارتباط، قبل لا تكون خطوبة، قبل لا نخطئ اي خطوة، انه واثقين واحد من الثاني. والاهم من هذا احنا ما عندنا مصلحة واحد ويا الاخ، لا هو محتاجني ولا انا محتاجته، هو وهذا الشيء انتم راح تشوفوه خلال يعني الايام الجاية وخلال المستقبل. والاغلبيه منكم تعهدوا شهر وشهرين وسنة وسنتين، فانتم تمنونا الخير. هذول اهل الشهور تمنونا الخير، تمنونا الخير، لا اكثر. صدق تمنونا الخير افضل من مثل ما احنا نفرح لاي شخص يصير فد شيء حلو بحياته، افرحونا ما بيها شيء. وانتم خلي الموضوع طبيعي، اثنين قاعد يتزوجون يتمنون الخير وفقط، هذا الموضوع وهذا ما بيه. حبي اهلا وسهلا. مرحبا، ان شاء الله تكونون بخير. اليوم اني ومهندس عمر خطيبي حبينا شوية نوضح عن بعض التعليقات اللي شفناها البارحة. طبعا الاغلبية باركونا وكلام كان كلش لطيف، واحنا شاكرين لكلامكم هذا الحلو ونتشرف بحضوركم حفلتنا يوم 1/1. إضافة إلى هذا الكلام، أنا شفت بعض الفيديوهات ناشريها على عمر البارحة إنه هو وبنية، هو صاحب مكتب عقار، يتعامل ويا بنات هواية، يتعامل ويا الناس تجي تأجر منه، فطبيعي الناس تصور وياه، ناس هذا. أنا كذلك بنية مشهورة، ناس مصورة وياي، ناس هيجي. فالكلام السلبي أنا ما حشوفه، لا حيقدم ولا حيأخر. أفضل إنه توفرون هذا الكلام لنفسكم وتقدمون به شيء لنفسكم يفيدكم. وفد فقرة همين، فد فقرة إضافية، مو أي شيء صار فاشل قبلنا إنه معناته تعكسوه علينا. احنا بدايتنا تختلف، احنا موضوعنا موضوع علاقة حب قبل لا يكون ارتباط، قبل لا تكون خطوبة، قبل لا نخطئ اي خطوة، انه واثقين واحد من الثاني. والاهم من هذا احنا ما عندنا مصلحة واحد ويا الاخ، لا هو محتاجني ولا انا محتاجته، هو وهذا الشيء انتم راح تشوفوه خلال يعني الايام الجاية وخلال المستقبل. والاغلبيه منكم تعهدوا شهر وشهرين وسنة وسنتين، فانتم تمنونا الخير. هذول اهل الشهور تمنونا الخير، تمنونا الخير، لا اكثر. صدق تمنونا الخير افضل من مثل ما احنا نفرح لاي شخص يصير فد شيء حلو بحياته، افرحونا ما بيها شيء. وانتم خلي الموضوع طبيعي، اثنين قاعد يتزوجون يتمنون الخير وفقط، هذا الموضوع وهذا ما بيه. حبي اهلا وسهلا.